تكسبين إثم بدل ما تكسبين أجر. لا شيخ وما يجوز للمرأة مزاحمة الرجال. طواف كذا. Baba Shakiru ni لا اله الا الله لا اله الا الله يا الله يا رحمن اياك نعبد واياك نستعين يا الله يا رحمن اياك نعبد واياك نستعين يا الله يا حول ولا قوة إلا بالله.